بفيديو اليوم بدنا نعمل وصفة من أشهر الوصفات التركية الكازان ديبي، وبما أنه هالوصفة عاملة ترند بهالكم يوم فحبيت جربها وأعطيكم فيها رأيي. شرفوا معي. بالبداية بنقول بسم الله وبنزل بكاستين ونص من الحليب. بسم الله. وبحط عليهم معلقتين نشا، وبحط عليهم معلقتين طحين، وبحط عليهم ربع كاسة سكر، وبحط عليهم صفار بيضة واحدة، وبنزل عليهم بمعلقة كبيرة من الزبدة، واخر اشي بنزل عليهم نص معلقة كبيرة من الفانيلا. وهلا هيك بعد ما ضفنا المكونات كلها بدي شغل الغاز على درجة حرارة وسط مع التحريك. بسم الله. وهيك الخليط صار جاهز معنا. هذا القوام يلي بدي اياه منكم. هلا بنخليه على جنب. وهلا بدي اجيب مقلاية احطها على غاز وانزل عليها بالسكر. بسم الله. ملاحظة مهمة، المقلاية لازم تكون غير لاصقة عنكم. وهيك الكراميل صار جاهز معنا. هلا شو بنساوي؟ بناخذ شوي من الصوص اللي طبخناه على جنب. بسم الله. بننزله بهذا الشكل، وبنخليه لحتى ينشف شوي لحتى ناخذ الطبقة التحتانية على نار هادية. وهلا هيك بس نشفت الطبقة التحتانية بنجيب باقي الخليط وبننزله فوق المقلاية. هلا بنخلي الخليط على الغاز 5 دقايق على نار هادية من هون لحتى تكون الوصفة صارت جاهزة معنا. بس ملاحظة مهمة، كل شوي شوي بنهز المقلاية حتى ما تلزق معنا. وهيك صارت الوصفة جاهزة. هلا بتركها لحتى تصير بدرجة حرارة المطبخ، بعدين باخذها على البراد. اقل شيء بدي اتركها ساعتين. نسمي بالله وبنقسم. وهيك صارت اكلتنا جاهزة. هلا بنزينها بالفستق. وهيك ما صفي علينا غير ندوق ونعطيكم رأينا بهالأكلة اللي عملناها. بسم الله. والله طيبة كتير بتاخد العقل. والله عن جد هالترند بيستحق التجربة. كتير ظريف وكتير طيب وخفيف على المعدة، يعني السكر فيه لا زايد ولا ناقص. هلا بدي اقرب لكم الوصفة على شو بتشبه بين الكريم كراميل وبين البودنج، بس قريبة اكتر للكريم كراميل. عن جد يلي بيحب هيك وصفات يجربها وهو مغمض رح تنجح معكم، وطيبة كتير. جربوها على العيار اللي انا اشتغلته. بتدعوا له للشيف امين. تحياتي للجميع.